هي خطر. طبعا احنا بنيجي هنا طبعا بسبب الظروف المعيشيه الصعبه اللي احنا بنعيشها عشان نوفر قوت اولادنا. هذا السبب الاول اللي بدفعنا ان نيجي في هذه المعاناه اللي بنواجهها الان. وشايفين يعني كيف المعاناه اللي بنعيشها واحنا بناخذ المساعدات عشان ناخذها لاولادنا ونصرف على عيالنا. طبعا هذا بسبب التدافع والاعداد الكبيره اللي بتكون متواجده رغم قله المساعدات القليله اللي بتنزل على الناس التي لا تلبي الاحتياجات الاساسيه اصلا. طبعا احنا بنيجي هنا لضيق العيش والصعوبات. احنا في قطاع غزه بدلا من ان كل انسان يذهب لعمله وشغله ناتي الى هنا نتعرض حياتنا للخطر، نتعرض للعديد من المشاكل. وهنا ايضا يعني الناس والشباب يقاتلوا بعضهم البعض على لقمه العيش.